اللهم ارحمني اللهم ارحمني برحمتك اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم ارحمني اللهم ارحمني برحمتك اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم ارحمني اللهم ارحمني برحمتك اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
اللهم ارحمني اللهم ارحمني برحمتك اللهم ارحمني برحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم ارحمني اللهم ارحمني برحمتك اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم ارحمني اللهم ارحمني برحمتك اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
ارحمني اللهم ارحمني برحمتك اللهم ارحمني برحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين